دي بركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك. بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال. وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة، واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير. نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال. وانا هاجي مع السوهاجي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة، واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير. بحيري منوفي أو دمياطي، دول أقرب لي من إخواتي. حلايب أهل وقرايب ونادلهم روح. وأكتر حاجة فيها ميزة نشوف حبايبنا في الجيزة. يا مرحب ألف خطوة عزيزة بناس مطروح. نادي على الصعيدي والبورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال. وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة، واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير. دي بركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك. بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال. وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. قوم نادي على الصعيدي والشباب الاسكندراني، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة، واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير. نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال. وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلة واللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض قهوة، واحنا ويا بعض قهوة واملنا كبير. دي بركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك. بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي